ما عاد في مجال للمزح بالمره هلا. يا حبيبي يا عيني طلبت منك اليمين، خذ يمينك انت. وين صار وين صار؟ بسرعة يلا افتح. يلا افتح روح زين. افتح وروح. خذ الشنطة ابو علي. عم اشر هون ما بحكي هون هلا هون قسم تعدي بالنقاله في غير شيء هون هيك امورك تمام يا حبيبي. يعني هلا واقف ما فيني اعمل شيء. الحريق بنهاية 14 ليك الحريق وينه؟ ليكوا شفتوا؟ فوق شوف ليك على السطح فوق والله. تحية أميرة والله هيا. عم نحكي بالثواني تبدل حياة شخص، يا اما بيعيش يا اما بيموت. مرحبا فيكم يا عائلة الأكابر بحلقة جديدة من سلسلة كيف الشعب السوري عايش. اليوم حلقتنا استثنائية وإنسانية إلى أبعد الحدود. رح أشتغل اليوم رجل إسعاف ليوم كامل. تفضلوا معنا. مرحبا استاذ، كيفك استاذ؟ شو اخبارك؟ الاستاذ عدنان موسى رئيس قسم الاسعاف السريع، صحيح؟ لا، رئيس محطة الإسعاف السريع. رئيس محطة الاسعاف السريع، حبيب هيك قلبي. متعدى على الدكتور يا اخي. الله يسعدك يا استاذ، شو اخبارك؟ والله تمام. كانك اليوم جاي زايرنا معلم كامل ان شاء الله. اليوم بدي اشتغل عندكم يوم كامل رجل اسعاف. والله يا مرحبا، اهلا الله وسهلا يسعدك. فيك. أهلا يا وسهلا. مرحبا بك. أهلا تفضل وسهلا. شرفوا. احنا راح نبلش اليوم معك من النقطة الأساسية. هذا المطلوب والله. هذا يعني نحن اليوم نحن رح اقول لك عن حالة جندي المجهول. انتم الجنود المجهولين، شو بتشتغلوا هون يعني بالضبط؟ نحن اليوم انا بتلقى المكالمة على ال 110. أيوة. بسميها محطة النداء، محطة العمليات، كونه في لاسلكي نحكي مع السيارات. تمام. انا بتلقى المكالمة من المواطن. هي اهم شيء. اهم شيء ناخذ تفاصيل العنوان من حيلاقيني، بنشوف ان شاء الله. يلا. ويكون ان شاء الله الامور بخير. يلا يا رب. هي المحطة هيك كاتبين هون اسعاف سريع، وهون المحطة. خلص تفضل. في حدا جوا؟ إيه، تفضل. تفضل من بعدك استاذ. مرحبا، السلام كيفك عليكم. استاذ؟ شو اخبارك؟ الاستاذ محمود المهدي. أستاذ محمود المهدي، والنعم طبعاً والله عمال أستاذ. المحطة هون اللي بيتلقوا المكالمات وبيبعتوا سيارة. اهلا استاذ محمود، انا اسمي وارف واليوم بدي اشتغل رجل اسعاف لمده يوم كامل معكم. فرصة سعيدة. الله يسلمك. فالاستاذ عدنان قال لي من هون يعني بتجي المكالمه الاولى من المريض او المريضه. الله يحمي الجميع. يعني هون تجي المكالمه من كل سوريا ولا بس مدينه دمشق؟ لا، بس مدينة دمشق. بس مدينة هلا دمشق. كل محافظة لها منظومة الخاصة فيها، وبنشترك نحن بال 110. هلا أنا فرضا رحت على حمص، دقيت 110 بيرد علي حمص، ما يرد دمشق. حسب الشبكات حسب الموجوده. الشبكات الموجودة. رحت على تمام. اللاذقية، اللاذقية بترد. فينا هيك ناخذ حالات ونشوف ونتعلم اكثر على لا، ممكن. الاجهزه. تفضل. انا ما بعرف لا. ليش، انا اسف اول شيء هيك راح مخي انه في كمبيوترات وشاشات ومراقبه وكذا. هلا انا متفاجئ انه بس ملاقي تليفونين بس، خطين لكل دمشق. هلا بما انه ما في اتصالات الحمد لله، هلا شوي يمكن تجينا تبلش. نحن عندنا هالتليفونين، نحن عندنا 6 دارات. 6 دارات. 6 دارات هي كلها 110. اوكي. فعندنا 3 بهالتليفون و3 بالتليفون. كل واحد يعني 6 خطوط عندنا. 6 خطوط عندنا. يعني انا اسف على هي الكلمه، انا اليوم معكم ومع الشعب، فانا اليوم حاسمع منك شو مشاكلك. وانا عامل يعني سائل كثير عالم قبل ما اصور الحلقه على الموضوع، انه مثلا بيقولوا لي بندق
ال 110 ما حدا بيرد، عم تبتسم شكلك عندك جواب لهذا الموضوع. طبعا اكيد. تماما. عم بسمع مشاكل من هون ومشاكل من هون. انا معكم، انا اليوم جاي اشتغل رجل اسعاف، فانا اليوم كل شيء نقاط او اسئله عندي اياها انا حابب نغطيها خلالكم يعني. هو انا بقول عين الصواب انه انا اسمع من الطرفين. تماما. فانا اليوم سمعت من الطرف الاخر ممكن لمشكله ما عنده، انا فعلا ممكن يكون حكى صح، ما يكون حكى كذب، انه مثلا ما ردينا، لكن انا بالجهه الثانيه بدك تشوف شو مشكلتي، ليش ما رديت مثلا. تماما. هلا مثلا نبلش باول شيء، العالم عم تتصل على 110 ما حدا رد عليهم. هلا نحن في عندنا مشكله هون، وفي مشكله ثانيه بالموبايلات. هاي المشكله انه ما بعرف حلها من وين. يعني مثلا اليوم الاجهزه الجديده اللي مثل الشاومي، الريدمي، الانفينكس، هدول الاجهزه هلا يمكن زميلنا معه الريدمي بدي على 110 بيعطيك طوارئ. هلا اذا دقينا على 110 ما راح يرن هون؟ ما بيرن هون. 110 ما راح يرن. هلا رح اجرب 110. هلا هي قدامكم يعني 110. هلا مثل ما كنتم شايفين لك، وهي رقم الطوارئ، وهي فتحنا السبيكر قدامكم. هي المشكله اللي انتم عم تعانوها هون. سمعكم هيك على المايك، هي عم يرن ومكتوب رقم طوارئ وما عم يرن هون. هلا عم يقول الاستاذ عدنان هي حالتها ندق 011 بالموبايلات الحديثه 110، يعني لازم نحط الكود يا عائله الاكابر. وبعدها هيك انت سيرياتيل ولا انت انستاج؟ نفس الشيء، هي سيرياتيل. هلا هيك المفروض يرن؟ المفروض يرن عندي. وهي السبيكر رن، وهذا رقم. هلا نهايه رقمك 117. ايوه. لا هي مشكله كثير كبيره طبعا. يعني انا منيح جيت ضويت عليها. نعم. هيك هذا مع التليفون مجاني، ما عاد تفرق اذا مجاني ما مجاني، مهم تردوا يعني. خطين اسعاف. الو جاهم خطين. ايه يعني انا بعثت لك سياره هلا ثواني ان شاء الله بتكون عندك بالمكان. ايه ان شاء الله. انا متوقع هلا ابدا يمكن كانه وصلت لعندك. اهلا وسهلا. اهلين. في حدا توفى؟ هو كان اسعاف لقوا الحاله انه متوفي. يعني كان في تاخير من الاسعاف ولا لا؟ في متاخر، هو مريض سرطان. الله يرحمه. ولا هيك بتجينا هيك حالات ولا حول ولا قوه، في النهايه نحن حياه وموت. نحن بنضوي على شغله، نحن اسعاف سريع بدنا نتلقى المكالمه لوصول السياره بيتراوح بين الربع ساعه، يعني 15 دقيقه تقريبا 17 على هواء. احيانا العجل حكما المفروض انا تاخذ معي 3 دقائق ماكسيموم، احيانا ممكن يصير عندي زحمه وممكن اتاخر شوي. اعلى نقطه هي الميدان. تمام. تجيها شارع الثوره. بدهم ياخذوا الحاله اللي عم يدقوا لكم، بدهم يجوا للمشفى هون، مشفى المجتهد. تمام. بالميدان. خلينا نبلش باعتبار نحن هون قريبين من على الميدان. طيب نحن هون معناتها انا بس مشان اوضح صوره لعائله الاكابر، هي مشكله انا بنظري خطره كثير، اللي هو اذا دقيتوا على 110 بالموبايلات الحديثه بتفكروا انتم عم يرن وعم يطلع لكم مكالمات طوارئ، هو ما عم يرن بالمره. الحل الوحيد اللي هو ندق 011 110 ليرن هون، ومستحيل ما يرن، يعني لازم يرن. يعني معناتها نحن هلا حنروح على مركز ميدان. نعم. ونبلش من هنيك نشرح لهم على السياره واليه العمل من هنيك. تمام. ونطلع نجيب حالات بعيد الشر، يعني ان شاء الله ما نحتاج. ان شاء الله. بس ان شاء الله ما نحتاج. شكرا لك استاذ محمود. شكرا على وقتك استاذ عدنان. الله يبارك فيك. ولو يعني بالعكس، يعني انت عم تضوي على شيء كثير، انا اتوقع حيكون في فرق بعد يلا يا رب. وين رايحين استاذي هلا؟ هلا هي وصلت سيارة الاسعاف، حنطلع على نقطة العيادات، انا اعطيك اللباس ونطلع النقطة اللي بدنا نطلع منها ان شاء الله اسعاف. بدنا نروح ناخذ لباس. تمام. انا هقعد ورا معلش. لا تفضل حضرتك. والله لا والله. تفضل استاذ. مرحبا يعطيك العافية. الاسم الكريم استاذ محمد هو السائق. تفضل استاذ. يلا تفضلوا معنا. يا رب. يعطيك العافية يا عمي محمد. هلا هون مكتوب منظومة الإسعاف والطوارئ. طب هلا احنا المركز الرئيسي. المركز الرئيسي. اوكي. تفضل. شو اخبارك ان شاء الله بخير. بدي اكبر قياس عنا موجود بالمنظومه كلها. لا ممتاز. تمام. ايه ممتاز. اكسين لارج منيح لقينا على قياسي. وهذا القميص هي اللباس النظامي للمسعف. ايه حالي. تمام. والجيله معناتها انا عائله الاكابر رح قيسهم والبسهم وارجع لكم بعد شوي. شلون يا عائله الاكابر؟ شوفوا لي هالمنظر هيك مع الاستاذ عدنان. مسعف نظامي. هلا هيك مسعف نظامي. طبعا اعطوني البنطال هيك بنكون احنا امورنا جاهزه للاسعاف صح؟ هلا وين حننطلق نحن استاذي؟ على مركز الميدان. على الميدان. اديب اللحام، نقطه اسعافيه. اسمها منطقه اديب اللحام يعني؟ اديب اللحام نقطه اسعافيه. نعم. ومن هنيك بتتحولوا الاتصالات من 110 اللي كنا عندك هنيك. تمام. اجينا حاله مثلا بنطلع من فورا على الواقع. يلا يا رب. هطلع انا معك ورا؟ اطلع معي ورا استاذي. يا رب.
تفضل. احنا هون بنقطة اسعاف الميدان. نقطة اسعاف الميدان. مرحبا عم، كيفك؟ شو اخبارك؟ رضوان السطيف. استاذ رضوان مسعف. والاستاذ رامي الصالح هو السائق تبع. مرحبا استاذ صالح، كيفك؟ شو اخبارك؟ انا حاشتغل معكم يوم كامل مسعف، ان شاء الله ما تجينا حالات، اذا تجينا حالات حنطلع نوثق ان شاء الله. هلا مثلا اجاني بنهر عيشه اسعاف، بدي اوجهه للنقطة هي أقرب. تماما. وين بيرن عندهم هون الاتصال؟ هلا انا بدي هون جوا. هون جوا. هون لاسلكي، معلش نشوفها؟ تفضل. يلا يا رب. تمام، يعطيكم العافية. بيجي على اللاسلكي. ايه في عنا ما صورنا هنيك يمكن. استاذ عدنان بيوجه الاتصال لهون، بيرد عليه هون. نعم. وفورا بيركبوا بالسيارة وبتوجهوا فورا للنقطة للنقطة. طيب أنا بدي أسألك سؤال، نحن عندنا هون بدمشق كم نقطة إسعاف سريع فيه؟ مثل هالمحطة هي، كم نقطة عندنا هون؟ حاليا فعل عندنا 8 نقاط ونفعل 7 نقاط نظرا لنقص الكادر. نقص الكادر، في عندنا مشاكل نقص الكادر. هلا النقطة هون فيها سيارة هي السيارة الشفر. اوكي. بكل نقطة في سيارة. فينا هيك نفتح نشوفها ونشرح عنها شوي. أبو علي؟ أبو علي هو حيشرح لنا عنها. هلا هي السيارة الأساسية لهي نقطة الميدان. هاي. ما شاء الله ما شاء الله. هي عناية كاملة مجهزة لحالات القلبية. نعم. يلا تفضلنا. هلا نحن هون بالبدايه في عندنا اسطوانتين اكسجين. هذيك بالزاويه للاكسجين العادي، هاي الاسطوانه موصوله بجهاز منفسي صناعي. لجهاز المنفسه، هي اسطوانه ثانيه يعني؟ اسطوانه ثانيه. وهي المنفسه اذا بتشوفوا معي، هي منفسه بعيد الشر، الله لا يعيز حدا لها. هذا المونيتور مشان دقات القلب وهيك تمام. قصص. مشان صدمات بيتم وصدماتهم لكن حلو. هذا الجهاز هو ماسك مفرزات مثل البربيش بفوت تماما. هلا اذا في عندنا حالات بالصدر ولا بالمعده بيوصل للمعده؟ تماما. اذا في عندنا مريض منبه، مريض مثلا غايب عن وعي، بنسحب له اياهم بهي المكنه. تماما. اذا صار في مفرزات نسحب له اياهم بهذا الجهاز. هذا جهاز اكسجين ثاني، وصله ثاني. هذا وصله ممكن ثاني. احيانا مثلا في حالات بتحمل تضطر اكثر من مريض. هي بتضل هون ولا هي بنحملها؟ هي بنطلعها لفوق. هي لفوق متحركه يعني تنزل لتحت. تنزل لتحت. وفي معنا سكوب جهاز هون. شو السكوب تشوط فيه يعني؟ معنا سكوب. حلو. ومعنا جهاز ثاني هذا بيتثبت. حلو. هذا بينفتح حالات الكسور. حطه تحت المريض. حلوه. حدا صحته منيحه، لنفرض مثلي انا ما بيسلوت يمين او يسار. معنا اجهزه هون، احزمه. احزمه بتربطوه لك. الا معي انا كرسي طبي كمان. كرسي كمان هي للدراج افضل. للدراج ممكن يكون درج البيت ضيق. حقيبه طبيه أو طبعا في حقيبه ليتها. هي الحقيبه الطبيه. هي الحقيبه. معلش لكن خذ راحتك. تماما. امبولات بس شو هدول تبعات شو يعني؟ اسعافيه، مضاد اخياء، عندنا كحول، عندنا قطن. في عندنا جهاز اوكسيمتر لقياس الاكسجه. الاكسجه والنبض. تمام. قساطر بوليه وقساطر وريديه. ان شاء الله يا برجع بدي لكم نهايه الكابل، ان شاء الله ما تجينا حالات ونضطر نطلع، بس بشكل يومي مدينه دمشق عم يصير فيها حالات. مو الله يعطيك العافيه. بس ذكرني بالاسم مره ثانيه. استاذ رامي الصالح. حبيبي يا استاذ رامي، شكرا على وقتك وعلى مجهودك كثير. شكرا كثير. استاذ عدنان، السياره الوحده لما تجي حالك شو بيكون بقلبها؟ فريق طاقم يعني؟ الطاقم هو سائق ومسعف. سائق ومسعف بس؟ طيب اذا نحن بالطابق الرابع وعندنا مثلا حاله مثلا وزنها 120 كيلو، مين بده يحملها؟ هاي احد المشاكل اللي بتواجهها سيارة الاسعاف. يعني انا اليوم في بعض نقاط انا ما فيني اخلي السياره واقفه بالشارع، ممكن يكون ضيق. السائق رح يضل والمسعف مشان لفوق. هلا على الطابق الرابع وجانا وزن، كيف بدي اشيله؟ غير طفل ما بيرح. طيب شو الحل يعني؟ اعطيني حل. الحل اللي ممكن نستعين بالجيران، بالاهل الموجودين يساعدوا المسعف. يعني ممكن اذا اجتك الحاله انت عم تاخذ مواصفاتها مثلا، اذا بحاجه نقل مثلا، انه اذا في حدا من الجيران امن لي حدا يساعد. مش هيساعد. على اغلب الشباب عم ياخذوا حدا من الشارع من فضل يساعدنا، وعندنا الحمد لله عندنا كثير بيساعدوا. يعني هذا مشكله. هلا انا طالع مع الاستاذ رامي والاستاذ رضوان، قالوا لي اني جرب سياره الاسعاف سوقها ونجرب الزحمه بشوارع مدينه دمشق، وبنرجيكم هيك شو فيها كبسات زرار ومثل الزمور شلون بتنساق وشو وضعه. تفضلوا يا رب. الفرام نازل فرام الايد. هذيك الفرام وهي البنزين. هي كالعاده اوتوماتيك. تمام. هي شو هي اللي طحيتها فوق؟ هذا قاطع كهرباء. مشان يوصل الاجهزه ورا. حلو. صارت معنا بعيد الشر وحاله عشان نوصل. تمام. وين هذا الوكي توكي اللي بنبعد بعيد؟ هذا جهاز ميكروفون. حكي. وين هذا هيك؟ هذا نكبس الكبسه هيك. حرك على اليمين. هلا هيك صوتي طالع برا. صوتك طالع. حرك على اليمين. على اليمين. لكن على اليسار. ايه والله انا اسف. حقك علينا. نكون احنا جاهزين للسواقه. في عندنا لوحات مناره فوق نشغلها. هي بالليل ليليه. ليليه هي اللي بتضوي. تماما.
شايفين هلا نحن هي اسمها عقدة المجتهد يلي هي هون اعقد مكان بكل مدينة دمشق. تماما. هذا التقاطع اللي شايفينه، ناس بدها تروح على شارع خالد بن وليد، ناس جايه من كفر سوسه، ناس رايحه على ساحه باب مصلى من اليمين، وناس جاي من مطرح ما نحن جينا من منطقه الميدان. هلا نحن حنروح على اخر شارع خالد بن وليد ونعير يا ترى اذا انا في عندي حاله بشارع خالد بن وليد بدي اخذه على الاسعاف المباشر. تمام. قديش بياكل معنا وقت؟ المفروض انه ياكل له 10 دقائق بس بظل هالزحمه كثير متاخر يعني للامانه. احيانا انا بدي ربع ساعه لاصل للمريض، ربع ساعه وما فوق لحمل المريض لارجع. يعني المريض بصراحه بياكل من اتصاله من الاسعاف من البيت ليوصل للمستشفى احيانا نص ساعه. للاسف بوجود هيك زحمه صراحه هي مزعجه بالنسبه لنا، واكثر اماكن هي زحمه. هي مدخل اسعاف، هي مدخل الاسعاف يا عيد الاكابر، شايفينه؟ هذا اللي على يميننا هو مدخل الاسعاف. هلا شو رايك انا صف على اليمين وانت تسوق ونعير الوقت من هون؟ تمام. شو رايك؟ تمام جاهزين. شايفين هلا مثل ما كنتم شايفين قدام العجقه مو طبيعيه، فنفرض انه اخذنا حاله من هون اسعافيه. تمام. قد ايه بتاكل معنا وقت؟ اقعد محلك وانت تسوق ونشغل الزمور انه كانه معنا حاله اسعافيه. يلا جاهزين. يا رب. تفضل استاذ رامي. يا الله. هلا نحن حنبلش العد التنازلي من اول باب الجابي نعتبر، حنروح نحن على قسم الطوارئ. استاذ رامي نحن كلياتنا معك، بلش العداد. حرك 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 حرك. حركوا يا شباب، خذ يمينك خذ يمينك خذ يمينك يا شباب، خذ يمينك لو سمحت، خذ يمينك لو سمحت، حالي حرجه، خذ يمينك لو سمحت. كبسه تبع المايك اذا ما تركتها ما بيرجع الزمور. هيك كبستها بحكي انا تماما. ايه بوقف الزمور، لما بتترك الكبسه بيرجع صوت الزمور. حرك حرك لو سمحت، حرك لو سمحت، حالي حرجه، حرك لو سمحت، حرك لو سمحت، حالي حرجه، حرك لو سمحت. ضب على اليمين، خذ يمينك، حاول خذ اقصى اليمين مثلا. تماما. احيانا الرك اليميني ما بيعطيه مجال لليساري. حرك حرك لو سمحت، حرك لو سمحت، حالي حرجه، حرك لو سمحت، حرك لو سمحت. والله شوفوا لي هذا المنظر، تفضلوا. حرك حرك لو سمحت، حرك لو سمحت، حرك لو سمحت على اليمين، حالي حرجه، حرك لو سمحت. الثقافه ضعيفه شوي بالنسبه للسائقين. حرك لو سمحت على اليمين، حرك لو سمحت. حتى احيانا المشاة ما بيساعدونا. حرك لو سمحت، حرك لو سمحت. تلاقي واحد عم يقطع الشارع يعني. على اليمين على اليمين سوزوكي، على اليمين على اليمين سوزوكي. وللامانه بتلاقي سائق الاسعاف، مو لاني سائق اسعاف بس عن جد الله يكون بعونه، لانه احيانا بيكون اهل المريض ورا ضايجين وصريخ وعياط معي ورا مشان المريض. صح صح مظبوط. والمسعف عم يشتغل فيه وحالته كثير كثير حرجه، وانا ويلي بدي ركز مع المسعف ورا ولا هون ولا مع السيارات ولا مع الزمور ولا مع المشاة. انا 3/4 الاسعافات اللي باخذها بتكون حرجه، برجع على المركز بدي اقل شيء مثلا نص ساعه هيك لحتى الواحد يهدي شوي اعصابه. يركز شوي اعصابه. صح. شوفوا لي العجقه. حرك حرك على اليمين، حرك حالي حرجه، حرك على اليمين. عم نقول له حرك على اليمين، بدي اروح على اليسار. خلص ايه لا ما فيني، في سياره على يميني. حرك على اليمين، حرك على اليمين. يا حبيبي يا عيني طلبت منك اليمين، خذ يمينك انت. حرك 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 على اليمين، حرك على اليمين. شكرا مرور، شكرا مرور. للامانه عناصر المرور ما بيقصروا معنا يعني عن جد. شكرا. هلا انا طلع معنا كذا حاله شرطه مرور، شكرا كثير للشرطه متعاونين. وان شاء الله ان شاء الله حنصور شرطه مرور لمده يوم كامل ان شاء الله. بدي اتشكر عن جد شرطه مرور مدينه دمشق، شكرا كثير لكم. كمان هون عندنا معاناه كثير كبيره بدوار باب مصلح. للامانه احيانا الصبح اكثر من ربع ساعه بضل بس على هذا الطريق. ربع ساعه او اكثر. احيانا انا بوقف خلص، واقف هيك وشغال الزمور وما فينا عم نعمل شيء. حرك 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 على اليمين على اليمين على اليمين على اليمين على اليمين. كلياتها هي المحاور كثير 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 زحمه. يعني هي عمليا المفروض مشوارنا اكثر من 5 دقائق ما ياكل. يعني انا بشارطك ب3 أو 4 دقائق، 3 دقائق. قرب يا حبيبي، قرب يا حبيبي. هلا هاي نحن المدخل الاساسي صح؟ تمام. هذا مدخل اسعاف. مدخل الاسعاف سريع فينا نسميه. تمام. لو سمحتي لو سمحتي على اليمين، لو سمحتي على اليمين. هون بتصف بالعاده. هون بصف وبننزل الحاله. وبننزل الحاله. هي مدخل الاسعاف هون. هي هون صح؟ تمام. ايه يعطيكم هذا هو. يكون 5 دقائق 4 دقائق. هو هذا الطريق مثل ما عم تحكي لازم المفروض انه 5 دقائق. هي ماكسيموم. نحن اكل معنا الطريق يا عيلة الاكابر 12 دقيقه. يعني نحن اليوم عم نحكي بالثواني بتبدل حياه شخص، يا اما بيعيش يا اما بيموت.
هلا حابب اخذكم على عقده المجتهد اللي هون ونحكي شوي على الزحمه المروريه ونكون هيك ضمن على ارض والله الواقع. يا ريت يا ريت والله أمرك استاذ أستاذ رامي، أمرك. يا ريت طب والله بعد شكرا لك حبيبي، شكرا كثير لك يا استاذ رامي. شكرا لك. مثل ما انكم شايفين يا عائله الاكابر، هي عقده المجتهد، اكثر منطقه انتم متضررين منها. مضبوط هذا الحكي. انا طبعا عملت استطلاع للراي هون للاهالي، بس صراحه خجلوا يطلعوا بالكاميرا، فانا راح احكي لكم اياها بالضبط شو قالوا لي. قالوا لي انه هي المنطقه تقريبا صار لهم 50 ل 60 سنه يعني ما اهتموا فيها بالمره، يعني ما في اهتمام ولا تحديث للبنى الخدميه بالمنطقه. تماما. في عندكم مشاكل كبيره بخطوط الصرف الصحي عم يعاني منها السكان هون، وقالوا لي في اهتراء بشبكه مياه الشرب، يعني عم يصير في هدر للمي اللي عم تنضخ يوميا لسكان المنطقه، كهرباء كل يومين عم ينضرب الخط. مزبوط. يعني كل هالمشاكل هون مو طبيعيه معناتها. كثير كثير. كمان قالوا لي لازم هون تتحدث شبكه اتصالات. تماما. فؤاد حماصني مختار حي الميدان الوسطاني. مرحبا استاذ، كيفك؟ شو اخبارك؟ انا اسمي واري. مرحبا استاذ. الله يعطيك يسلمك. العافية. الاستاذ رامي. هدفي انساني بحت. هو الموضوع هون مثلا كرجل اسعاف عنده مشاكل انه اذا بده يجي من باب مصلى او بده يجي من شارع خالد بن وليد، هذا الشيء نحن عم نحكي بثواني استاذ، يا بياثر على حياه المريض يا ممكن نخسره يعني. أول شيء أهلا وسهلا فيكم. الله يسلمك استاذ فؤاد. شرفتوا ونورتوا الميدان. الله يخلي لي اياك يا حبيبي. هي العقدة المرورية الحقيقة منطقة الميدان بتعاني منها من فترة طويلة، ليس وليدة هذا الوقت. أنا مختار للميدان إلي 26 سنة. هي العقدة المرورية الحقيقة موقعها استراتيجي جدا، مثل ما لك شايفها هي تقاطع واتصال ضمن المنطقة ذو أهمية كبيرة، وخاصة وجود مشفى دمشق موجودة على هذا الطريق وبهي المنطقة بحالات الإسعاف. استاذ الاسعاف السريع يعني. نعم. عندنا منظومة الإسعاف السريع الموجودة مع مشفى المجتهد. هي المنطقة بتعاني من حقيقة من عقدة مرورية وازدحام هائل جدا. نحن قبل هالمرة بكل اجتماعاتنا الموجودة مع السادة المدراء بالمحافظة حتى مع السيد المحافظ طلبنا بحل هذه العقدة المرورية، ووعدنا نحن أكثر من مرة، أعطونا وعد أنه يلاقوا حل استراتيجي لهذا الموضوع. بركي هيك ان شاء الله اذا انا صورت بركي هيك الله، بيوصل إن شاء الله صوتنا بإذن وصوتكم الله. وصوت رجال الاسعاف. يعني عفوا انا اسف، يعني على حسب حكي الاهالي ما عم نسمع غير حكي حكي حكي. اللي أخر الموضوع الحقيقة البلد اللي مرت فيه أخر كثير مشاريع. احنا موعودين هلا يعملوا نفق ان شاء الله يا رب. استاذ فؤاد شكرا كثير لك، عن جد شكرا كثير. ونحن جاهزين. خلي لي اياك حبيبي، شكرا كثير على وقتك، شكرا كثير لك استاذ فؤاد. حبيبي حبيبي يا استاذ فؤاد. ابني بده يتصور معك. لكم نتصور معه 100 صورة. حبيبي حبيبي. هلا راجعين انا والاستاذ رامي والاستاذ رضوان على النقطة الطبية اللي بالميدان، وان شاء الله يا رب ما تجينا حالة، بس اول ما تجينا حالة ان شاء الله يا رب ما تجينا، بس اذا اجتنا حالة فور راح اصور لكم اياها، فبشوفكم هنيك. الله يعطيكم العافية. الله يعافيك. استاذ رضوان حبيبي يا رب. شكرا كثير. اذا لهلا عم تتابعوا الحلقة لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وتتركوا لنا تعليق لطيف، واهم شيء شو؟ زر اللايك. زر اللايك. زر اللايك. اجتنا حالة يا عائلة الأكابر، حالة طوارئ وحالة إسعافية. معك عمليات. بعدك أرامان يلا انا على الطريق عند اول الميدان. يلا علم. وين المنطقة؟ اجتنا حالة بساحة المرجي. ساحة المرجع. حرك على اليمين، حرك على اليمين لو سمحت. شايف بتبلش الزحمة احيانا من هون بتبلش معنا هلا الزحمة. ما عاد في مجال للمزح بالمرة هلا. هلا ان هذا النقل الداخلي اذا فات قدامي خلص راح الشارع كله. شايف؟ كتر خيره واعطانا طريق، اما لو فايت قدامي بدي ضل وراه كل الطريق لانه ما في مجال ياخذ يمينه. شكرا يا عمومي، شكرا مورانا، شكرا. قرب شوي ايوه يا عيني عليك. شايف هي الزحمه اللي بنعاني منها بهالمنطقة بهالمنطقه هي عند العقده اللي كنا عم نحكي عليها، مظبوط. عقده المجتهد. حرك قدام مرور، ساعدونا يا مرور. احيانا المناره بالنهار نحن بتساعدنا، اذا شرطي المرور من بعيد ممكن يشوف صح. ضوء. صح لو ما سمع الصوت ممكن يشوف صح. الإنارة تبع المنارة الخاصة فينا. شايف هون مشاة دراجات. حرك عمومي على اليمين لو سمحت. شفت نحن أكل معنا هون أكثر من 3 دقائق بالنسبة لهذا الطريق اللي تجاوزنا بس هذا الإشارة والمفرق، وهي بالأحوال العادية أنا أكثر من هيك. هلا بجوز ما في كثير زيادة اليوم. قالوا لك شو المشكلة فيه؟ هلا على الأغلب رجفان حالة قلبية على الأغلب. حالة قلبية. حالة قلبية.
حرك لو سمحت، حرك لو سمحت، حرك لو سمحت. المواطن اللي بلغ على الاسعاف على الاغلب يعني بيعطي الصوره اللي هو شايفها، ما بيحسن يشخص كانه مثلا احتشاء صح. فنحن بناء على حكي المتصل بنقدر شو هي الحاله وعلى موجبه بنتصرف. يلا يا رب يا رب يا رب. يا ريت تعد لي العنوان مره ثانيه بس. انا جاي بدي ارجع برجوع من جسر الثوره، اخذ الثوره بدي ارجع هيك والف باتجاه الحديقه، في لفه هون بتفوتك على تحت المرجع، هون بهذا الباب الحديقه اللي هون. تمام علم، انا صرت فيه. يلا عرفت العنوان. يلا بلغنا شو الحاله هلا هاي الحاره وهديك شوي، اذا ضيقه كثير ما راح احسن لانه ما راح وين احسن. صار؟ اظن هي جنينه. نحن جاي من الثوره بدنا نفوت على اليمين. يلا. كانوا في حدا من وراه عم يعيط لنا ويشر لنا. يلي من ورا بعده راجعين برجوع. يلي ورا سيارة الإسعاف لو سمحتوا. بسرعة. وين صار؟ يلا افتح. يلا. افتح روح نزيد. افتح وروح. خذ الشنطة ابو علي. انت بتعرفه؟ لا من هون جنيني هون بياخذ شيء دواء عام يا حبيب شو عملت؟ عم يأشر هون عم يجاك. اخرس. اسمعني، وين القلم؟ شو قلت لي استاذ؟ شو اخرس؟ ما بحكي؟ هون القلم هون. قصم؟ ايديك في شيء؟ ايديك القلم هون. جيب النقالة. ليك رامي بالسيارة. جيب النقالة يلا. في غير شيء هون هيك؟ في شيء بظهرك هون؟ بس هون هون بدنا النقالة. يلا امورك تمام يا حبيبي؟ بس الزلمه بده مرته على ايه يلا امورنا تمام؟ هي الحركه تطلع لحالها. يلا اطلع يلا. هون الوجع هون. اوكي ماسكه اوكي. يلا يلا حبيبي يلا. بسيطة باتجاه المجتهد. ايه ماسكه معدتك. ايه يلا حنوصل على المشفى. في عندك سكر؟ ما بيحكي خلاص هو خلص خير ان شاء الله. خلص معنا انكسرت هيك. في شيء ألم؟ في شيء هيك؟ هون في ليك نفس. يلا نحن في هي الفتحة بيناتنا، بيني وبين الغرفة عشان نقدر نتحرك لقدام. تمام هات عنك تماما. حرك يا حبيبي حركوا. خليك ثابت. شايف استاذ وارث، نحن هي اللي بنعاني منه تماما. هذا اللي كنت عم بحكي لك اياه، يا عيني عليك، انه احيانا بيجيك اسعاف انا بضل واقف، يعني هلا واقف ما فيني اعمل شيء. هي احدى اكبر معاناتنا نحن يا استاذ وارث، هي احدى اكبر معاناتنا. شوف هلا مو سامع الزمور. ليه حرك على اليمين يا حبيبي. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. الله يعافيك استاذ رامي. استاذ وارث الله يعافيك. الحمد لله هلا استلموه الدكاتره واموره الحمد لله بخير، ضلينا معه حتى قالوا له حالته مستقره. معناتها هلا يا عائله الاكابر حنرجع على النقطه الطبيه. انا يعني بصراحه هي اول مره بصير معي هيك، الحمد لله رب العالمين. فحنرجع هلا على النقطه الطبيه، اذا اجتنا حاله ثانيه كمان بنطلع، ما اجتنا حاله ثانيه لامتى هن بضلوا عم يناوبوا؟ يعني لاي ساعه؟ ل 12؟ ل 12 بالليل بكون صرنا 12 ساعه، يعني بدنا نداوم 24 ساعه. الله يخلينا اياك استاذ عدنان، الساعه 8 الصبح قاعد انا. خلاص امرك استاذ، ان شاء الله ما نعتز يا رب. يلا السلام عليكم. الله يعطيك العافية. أهلين أستاذ. دخيل عينا حبيبي. شكرا كثير عن جد، شكرا. على عيني وراسي.
الساعة هلا 10 بالليل، اجتنا حالة فيها حريق، فالاستاذ رامي عم يقول لي انه اول ما يكون في حريق نطلع فورا على المنطقة. وين صار هو الحريق استاذ؟ استراد المزه. استراد المزة، بنايات ال 14. بنايات ال 14. طبعا هن وجهوا سيارة قريبة بس احنا نطلع مؤازرة القلع. هلا كانه اجاني خبر حريق ببنايتين، بالاولى وبالرابعة. معك عمليات. الحريق في بنايات ال 14 في عندي بالبناية الأولى وبالبناية الرابعة. علم نحن متوجهين لهنيك. تقريبا انا صرت ببداية كفر سوسي، بأول كفر سوسي. احنا فينا بحقنا نتجاوز إشارة، بس بدير بالي انا ممكن مشاة عم تقطع كذا. تمام. قد يكون شخص ما بيسمع عم يقطع الشارع. صح. وهي صادفتنا. بدنا نفوت على اليمين تماما ايه. حرك على اليمين، حرك على اليمين، حرك على اليمين. ليك الحريق وينه؟ ليكوا شفتوا؟ فوق، ليك على السطح فوق والله. شفتوا؟ شفته. نحن بدنا نوقف بمنطقة آمنة. فينا نسكر نحن الطريق؟ ايه لكن بس بالتعاون مع الإطفاء إذا هي بيفتح له طريق للإطفاء. يلا. وصلت على المكان، بينته في حريق ضخم على أحد أسطح الأبنية فوق. لحد الآن لسه ما بين معي، بس أنا متواجد من المكان. يلا دقيقة واحدة وبحكي معك. هي السيارة الثانية المؤازرة. ورانا السيارة. نزل ابو رضوان، انزل معه. لكن يلا ننزل نكون قريبين بمكان آمن. يلا حاضر. في شيء مصاب بيجيبوه فورا يلا. تمام. ايه استاذ رضوان شو عم يعملوا هلا هون؟ طلع بالاتجاه بالرافعه. الاطفاء، ومين بيجي معنا للاطفاء؟ كلهم اطفاء؟ ايه اطفاء، وهاي معهم عامل اطفاء. اوكي تمام. سالت هون السكان هذول في شيء بالبنايات بالسكان، في شيء قال لا. ما شاء الله وصلت لاخر ايه طبعا. هاي المي فيها مثل البودره. المي مثل البودره. ايه مشان تطفيها اكيد. لكن عائلة الاكابر حلقه اطفائي ليوم كامل، اكتبوا لي تحت بالتعليقات اذا حابين تشوفوا هيك حلقه. هذا الاستاذ هون هو اللي بيتحكم بالكنترول صح؟ ايه. في حدا بيكون هلا براسه، هي طلعه هيك كلها بيكون براسه؟ لكن في واحد من الاطفال. ما شاء الله، الله يحميه يا رب. ليكوا شلون ما بعرف اذا مبين معكم، بلش ضخ المي لفوق على الحريق. مثل ما كنتم سمعانين هلا يا عائلة الاكابر طفى الحريق وهلا باتجاهه لتحت، والعالم عم تزقف له وتصفر له. والله كلنا قبضايا. والله برافو. والله كلنا والله بنرفع الراس فيهم. اي والله. يعني هلا لو ما لحق بتهب البنايه كلها. طبعا. زافة للبطل، تحية كبيرة، والله عليك. زافة للبطل، ارفع ايدك. الحمد لله على السلامة حبيبي، نرفع راسنا فيك. وحش. وين الزافة؟ سمعوني يا الزافة؟ حبيبي روحوا تصوروا مع البطل كمان. يلا تصوروا مع الاستاذ. يلا بدي يفتح الموبايل مع افتح. مش مع يلا بس بعد تعال حبيبي، والله انت ما عم تعرف تصور حالك. تعي حبيبي تعي. ريام عندك كثير بطل حبيبتي، وانتي بطلة حبيبتي. روحي لعنه، الله يعافيكي، الله يسلمك يا رب. تفضل استاذ. يلا تفضل. الحمد لله ما في اصابات والامور كلها تمام. حسب ما فهمت من الاستاذ رامي هلا نحن ما بنعمل شيء، بنضل مستنفرين بالمكان حتى ياخذونا بشكل نهائي. سيارة اطفاء بس تتحرك خلص ساعتها نحن بنرجع النقطة الطبية. خلص معناتها هلا بشوفكم بنرجع بالنقطة الطبية وبنعمل احلى ختام مع الاستاذ رضوان والاستاذ رامي. حبيبي عن جد الله يعطيكم العافية. الله يعطيكم استاذ عمران سيارة المزة يا حبيبي. استاذ عمران. انت كمان حبيبي، الله يعطيكم العافية على اليوم الحلو. شكرا لجهودكم انتم والاطفاء وللمرور. الله يسعدكم يا رب. حبيبات.
هيك يا عائلة الأكابر يكون نحن وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم. بدي أتشكر بداية كادر منظومة الإسعاف السريع وحتى المرور وحتى الإطفاء وكل مين طلع بهالحلقة. أنا أجيت لغطي يوم كامل مع سائق سيارة الإسعاف ومع المسعفين مثل ما عودناكم بسلسلتنا، بس اكتشفت قديش وجود نفق بالمكان المحيط لمشفى المجتهد هو يعني مطلب ملح من كل سكان المنطقة، مو بس من الناحية الإنسانية لوجود مشفى المجتهد، كمان هو حل كثير مشاكل مثل البنى التحتية ومشاكل الكهرباء ومشاكل الإنترنت ومشاكل الصرف الصحي، ذكرت لكم إياها كلياتها بالفيديو. يعني بصراحة صار هو أمر ملح وضروري. يا جماعة ركزوا معي، الثانية ضرورية لإنقاذ حياة المواطن السوري، بتفرق معنا بالثانية. بتمنى من محافظة دمشق والمعنيين بالأمر الاستجابة السريعة، وبتمناكم كمان أنتم يا عائلة الأكابر تكتبونا تحت بالتعليقات يا ترى معي حق ولا ما معي حق. أنا الكوتش وارف، إن شاء الله بشوفكم بحلقات وتجارب ومهن جديدة. سلام. لك الله يعطيكم العافية. خليلي إياك. شكرا اليوم أستاذ رامي. أستاذ رامي حبيبي حبيبي، الله يسعدك حبيبي حبيبي حبيبي. أستاذ رضوان حبيبي، دخيلك والله ما في من بعدكم اساتذه، انتم احسن ناس واحلى ناس. بتشكر كمان استاذ عدنان، وصلوا له تحياتي وسلامي. هلا صار واحد ياكل فواكه ويشرب كاسه متة من تحت ايديكم. لك شكرا كثير، ترفع لكم القبعه، وانا بحبكم كثير. يعني انا عن جد يعني كل المحبه من ديالا وارف، من عيله الاكابر. تقريبا حيشوف هذا الفيديو شي 5 مليون، ما بقول لهم متابع، بقول لهم عيله الاكابر اللي متواجدين هن على الفيسبوك والانستغرام واليوتيوب والتيك توك، كل المنصات ان شاء الله حيشوفوا هذا الفيديو. شكرا كثير لك استاذ رضوان حبيبي. اقل شيء بنعمله. تفضل كول عنك، لك دخيل عينك. تفضل استاذ، تفضل. لك صحه.